الخير، j'espère que vous allez bien. ما عنديش الكسكسي كاش هنايا البنات، la semoule fine. Bon، درت juste بال grosse، c'est tout. حتى انا بعد نروح نشري. جا l'électricien باش يخدم لي الانترنت البنات. شفتو كاع تقطع. قال لي ما قدرتش وحدي، قال لي d'ici là une heure نجيب صحيبي ونجي باش هو يجيب الخيط، حيبدلوا الخيط خلا قديم depuis 2019 ما مشاش. ايوا راني نستنى. Donc en attendant ندي زوج خبزات هكا كسرة. Et voilà، حبيت نحكي شوية معاكم. J'espère ما يتقطعليش البنات. شوية البرد البنات، ما يسمش حتى طلع. نوض هكا الصباح، والله يعجز اللسان على واش راح نقول، اقسم بالله العلي العظيم والله. المهم يا البنات، كيما نتوما طالعه هابطه، امين السلام، طالعه هابطه، طالعه هابطه، امين السلام، طالعه هابطه. سمحوا لي، c'est tout ال réseau. طالعه هابطة في تيك توك. والله يعني شفت واحد الحاجة يا البنات، اقسم بالله العلي العظيم قلبي تقطع وما لقيتش كيف واش راح نهضر واش راح نقول، parce que كي نهضر واحد الحوايج كاينين الناس احيانا ينتقدوني. Bon، معليش انتقدوني، بصح انا j'aimerais bien découvrir حوايج وحدكم بلا ما تسمعوا وحيد هكا جاهلين يهضروا لكم في واحد الحوايج على الدين تاعكم. هما déjà جاهلين مش عارفين والو، فهمت؟ المهم شفت سفيان بوعيطه موتو موتو هذاك قاعد يرقي فيه الراقي، قال له عندك سحور في الدبور تاعك، قال له سحرولك بكري في الدبور تاعك باش يوليو الناس enfin باش تولي تعطي المصاصي تاعك، ويدير له الرقية على الدبور تاعو. هاي ça se fait ça. Bon، ما علينا، il y a pire que ça. قال له de toute façon دارولك كي كنتي صغير ودوك يرقيلو. المهم نشوفوا كاع الزوامل، كاع الزوامل روحوا رقيو عند الراقي هذاك دوك تبراو. المشكل y a pas que ça، المشكل هو تانك يعني حوايج بزاف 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 اللي ما عم بالكمش بيهم يا ناس. C'est pour ça انا نقول لكم اخطيكم من الامامات وروحوا. احنا عندنا القران تاعنا ما شاء الله، وحنا يا اخي قاريين ونعرفوا نقراو العربيه، ودرك كاين انترنت، وفسروا القران تاعكم وحدكم. ما تروحوش تسمعوا الائمة هذوما واش قاعدين يقولوا، شيوخ الدين وما نعرفش هو، الجاهلين هذوما. تعرفوا واش يهضروا؟ ديك المرة واش سمعت واش قاعدين يهضروا تانك، انا tellement سمعت حوايج في حياتي واش قاعدين يهضروا عدت ما نسمع لهمش، فهمت؟ نعرف بلي السرقة حرام، الهضرة في الناس حرام، النفاق حرام، القتيله حرام، نبقى انسانه، فهمتوا؟ ونصلي الصلاة تاعي، الزكاه، الصوم، حوايج كيما هكا. قال لك سيدي نكاح الميت، تعرفوها نكاح الميت؟ عم بالكمش بلي نكاح الميت كاينه؟ واحد كيحب يودع مرته ولا واحدة كي تحب تودع راجلها، donc تقدر هو ميت وتقدر تنكح معاه، ولا هي ميته وهو يقدر ينكح معاها. وروحوا روحوا شوفوا الواحد، روحوا شوفوا، لكن ما قبلتونيش على الشيء هذايا. روحوا شوفوا في الواحد في الانترنت وشوفوا لكن انا قاعدة نكذب عليكم. انا c'est pour ça ما نسمع لهمش هذوما الشيوخ كل اللي قاعدين يخرطوا، كل ما نسمعهمش. كاين اللي نسمع لهم، كاين عالمين وكلش. تهضر مع انت الشيخ تاع الدين، الشيخ تاع الدين انت حيقرا علم النفس، حيقرا الفلسفه، حيقرا يعرف غير القران tout simplement، ويعرف غير يقول لك واش قال هذاك واش قال وهذاك واش قال وهذاك واش قال، tout simplement. هذا واش راح يقول، c'est tout. من بكري خلا ال même cassette، ال même اسطوانة وكلش. شفتو وين توصلنا؟ الجهل، واش قال وهذاك واش قال وهذاك واش قال، tout simplement. هذا واش راح يقول، c'est tout. من بكري خلا. ال même cassette، ال même اسطوانة وكلش. شفتو وين توصلنا؟ الجهل بعين، واش قال وهذاك واش قال وهذاك واش قال، tout simplement هذا واش راح يقول، c'est tout. من بكري خلا ال même cassette، ال même اسطوانة وكلش. شفتو وين توصلنا؟ الجهل بعين. الديور تاعنا، البيبان تاعنا كانوا طالع حطب، كان ما كاش السرقة هذه، ما كاش الشيء هذاك كل اللي قاعد يصرى درك. سليمة سليمه، قلت لك يا سيدي، ريبيكا، ريبيكا خاصها تجيب لي 2000 euros، parce que ريبيكا قالت ما سبتش ام تاع سفيان، وهي قالت لها راكي سبيتي الام تاع سفيان. والذكاء الاصطناعي واش يدير؟ وتقدروا تخرجوا الذكاء الاصطناعي وتهضروا ريبيكا عادي كيما زورتوا الكواغط تاعها المرة الاولى، وحنا عارفين التزوير هذا كاين. اوه، قدام واحد حكمو قاعد يزوروا لكم كلش. يلا حبيتي تدي من 2000 اورو، قلتي ريبيكا puisque كذبتي، parce que درتي لنا une vidéo تاع الذكاء الاصطناعي، اي بعثت لك 2000 اورو عندي، ارواحي اديها، parce que قالت لي مكة انتي تسكني juste à côté تميتك، ولي نبعث لها انا مباري هكا، جيت دير من عندك من تما من كرونوبل 2000 اورو، راحي عندي نعطيك 2000 اورو، نعطيك واحد 2000 اورو، عمرك ما كسبتي 2000 اورو كيما اللي حنا نعطيها لك انا. كلبه تحبسي غير على الدراهم. سليمة، انا حبيت juste نفهم، انا حنا كل كلاشينا في حياتنا، فهمت؟ حنا كل كلاشينا في حياتنا، mais كاين clash من clash، مش تهزي من الراس تاعك و je sais pas وتهضري في الكذب. علاه تهضري في الكذب؟ تقولي لي انت كلاشيتي ريبيكا ما نعرفش هو، قلتي oui كلاشيتي ريبيكا بكري oui، بصح انا ما خرجت حتى حاجة من الراس تاعي. انا ريبيكا كي دخلت كانوا يهضروا عليها كيما هكا، donc انا قلت كيما هكا باش نطلع الصفحة تاعي tout simplement. بصح انا شفت ريبيكا، شفتها بلي مرا، donc من تما انا حبست، ما بقيتش نهضر على ريبيكا tout simplement. donc c'est pas pareil، mais هي ما خدات حتى واحد تهضر في هذا وهذا وهذا، تجيب غير من راسها وتحط، تجيب من راسها وتحط، تجيب من راسها وتحط. المهم يحب يسبني اليوم يسبني، اني شفت les commentaires، الناس ينتقدوا فيا، والله ما عم بالي بك، اقسم بالله ما عم بالي بك. c'est pas الانتقاد تاعكم هذاك اللي انا حيهبط لي ال moral، merci، اللي حيهبط لي ال moral تاعي. والله يقول لي راسي انا ما بقيتش نجي لهنا المواقع التواصل، j'en ai rien à foutre. واللي حب يزابون يديزابون، j'en ai rien à foutre، parce que شفت واحد message، واحدة قالت لي je vais me désabonner، mais casse-toi، j'en ai rien à foutre de toi، je m'en fous، tu crois انت اللي قاعدة توكلي فيا ou quoi؟ او خلي كل واحد يدير واش يحب في حياته. J'ai même pas à me justifier، j'en ai rien à foutre. Il faut que je fasse ma vie، il faut que j'avance. Il faut que ندير واش يقول لي راسي ونعيش المعيشة اللي محبتها أنا، مش اللي حابينها الناس. Tout court. مساء الخير. هذا الشيء واحد حبيت نقول لكم انا، c'est tout. انا ما نحبش، انا je suis franche، نقول هضره، je suis franche، voilà، باش النفاق tout simplement، ونعيش الحياة اللي تعجبني انا وندير واش يقول لي انا الراس تاعي. ما نحبش واحد يقيدني، انا نشوف الشيء اللي يخرج عليا انايا tout simplement. دينا 38، سلام. غير بنات la semoule moyenne، c'est pour ça تجي كيما هكا بنات، كون جات fine راهي الكسرة tout de suite بنات. و malgré tout ça ماشي حنا عجنها، راني juste ندخل فيها هكا برك، parce que كي رحت الكارفور البنات ما لقيتش la semoule fine. بقات لي هذه تاع الخير، على بالكم درت المقروض بزاف حتى من بعد بالك شغل غدوه. المهم عندي كسره، t'es la meilleure، merci beaucoup ma chérie، merci. المهم ما شفتونيش البارح ولا البارح tout ça، parce que الانترنت ما عنديش بنات، un coup ça marche، un coup ça marche pas. اليوم ان شاء الله اليوم يخدموها ونولي لكم ال live تاعي نحل خلي à partir de 5 heures comme ça, 17 heures jusqu'à حتى النعيا. Après voilà ونكملو la cuisine تاعنا، نديرو la cuisine مع بعضنا وكلش. درتها البارح كيما هاك البنات avec la semoule هادية جات.